السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. هل صوتي مسموع؟ نعم نعم. اسمحوا لي بمشاركة الشاشة. طيب الشاشة واضحة؟ نعم أمامكم؟ واضح جدا. أشكر على هذه المقدمة التعريفية، وأعتقد أن فيها غلبت فيها العواطف والمشاعر الأخوية، فبالغوا في تقديمي كشخص، وإنما أنا أعتبر نفسي متعلما مدى الحياة، فما زلت أتعلم اللغة العربية وأحاول أن أمتلك ناصيتها وأتقن مهاراتها كل يوم. جهدي مستمر في ذلك، وكلنا طلاب علم يستفيد بعضنا من بعض. ودعوني إذن، قد أعتقد تأخرنا في البدء. كم الوقت عندنا للحديث الأستاذ صابر؟ إن شاء الله في حدود يعني 40 دقيقة أو 50 دقيقة. وهذا مسك الختام لشهركم إذن. نعم، هذا إن آخر شاء الله. آخر فعالية، فإن شاء الله أرجو أن يكون مسك الختام بدعواتكم جميعا. فنحن نتحدث، وأعتقد اختيار العنوان مناسب جدا، حيث ينتهي عام ميلادي، نحن على وشك توديع عام واستقبال عام جديد، فنتفائل بهذا العنوان وبهذه اللحظة التاريخية أننا على منعطف عام، رحيل عام وقدوم عام، فسيكون العام المقبل إن شاء الله يفتح فيها آفاق جديدة للغة العربية في الهند وفي كل مكان. وإن سأبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. العربية في الهند آفاق مستقبلية. في البداية دائما أنا أحاول أن نحدد ما هو موضوعنا، ماذا نتحدث. فنقرر أولا عن ماذا نتحدث. الشق الأول، العنوان أو الموضوع ذو شقين. الشق الأول هو العربية في الهند، فلا بد أن يعرف الحضور إذا قلنا العربية في الهند ماذا يقصد بها، ما وضعها وما واقعها. فهذا يتطلب إلمامة سريعة بمختلف مراحل نشأة وتطور اللغة العربية وعلومها وفنونها وثقافتها وآدابها في شبه القارة الهندية عبر القرون الماضية، مرورا بواقعها الماثل أمامنا في الوقت الحاضر. أما الشق الثاني وهو آفاق المستقبل، فهو يتمحور حول استشراف سيناريوهات مستقبلية ممكنة ومحتملة لمشهد اللغة العربية الأكاديمي والثقافي خلال بضعة عقود قادمة، في إطار ما يسمى علم المستقبل أو الدراسات المستقبلية، Futurology أو Future Studies، والذي يعرف عموما بأنه علم ينظر في المحتمل والممكن والمفضل من المستقبل المنظور على المديين القريب والبعيد، إلى جانب دراسة العوامل ذات الاحتماليات القليلة ولكن لها تأثيرات ملموسة يمكن أن تصاحب حدوثها بالتزامن مع الأحداث المتوقعة ذات الاحتماليات العالية، مثل انخفاض تكاليف تقنيات الاتصال والتواصل الاجتماعي، أو ثورة جماهيرية ضد نظام سياسي، أو سياسات اقتصادية بمناطق معينة، حيث تتواجد احتمالية اللا يقين، ما يسمى uncertainty، جنبا إلى جنب عوامل اليقين certainty لدرجة كبيرة لا يستهان بها. وعليه فإن المفتاح الأساسي لاستشراف آفاق المستقبل هو تحديد وتقليص عنصر اللا يقين. وتطور هذا العلم، علم المستقبل، خلال الثمانينيات والتسعينيات من القرن العشرين، وله مواضيع محددة ومحتوى محددة وجدول زمني للعمل
منهج علمي لجمع وتحليل البيانات واستخلاص النتائج والتنبؤات، ويحظى باهتمام متزايد من الدول والحكومات في هذه الأيام. كما ويخضع اسمحوا لي أن هذا الصور تخفي، أنا أغير الشاشة. صورة موجود. لا، ولكني أنا لا أرى بعض الأشياء بسبب الصور بجانبي. حقيقة نرى الصورة والشاشة واضحة وصورتكم أيضا. إذن يمكنكم إيقاف المشاركة ويعني إعادة المشاركة يعني من طرفكم. طيب. هل هكذا ترون الشاشة أم لا؟ نحن نرى الشاشة الآن لكن شوي مصغرة. نعم. من طيب، البداية. هذا بالنسبة لي هذا يكون مناسبا. أوكي. طيب، هذا يكون لأنه هو العرض التقديمي الآلي ويزعجني قليلا، بسبب أضواء وغير متمرس في استخدام هذا كثيرا. طيب، فهذا هو علم المستقبل الذي يدرس على ضوئه آفاق المستقبل. فأنا أصارحكم من البداية، هذا العلم هو مهم جدا، والحكومات يتزايد اهتمامها بهذا العلم وبتطبيقاته الرقمية وتطبيقات الذكاء الاصطناعي، كلها تساعد على التنبؤات بالمستقبل في ضوء تحليل البيانات وما إلى ذلك، مثل ما مثلا تنبؤوا بالموجة الجديدة لأوميكرون وكوفيد الأخيرة عن طريق هذه الآليات للتنبؤ بالمستقبل. فأنا أصارحكم، هذه إشارة خاطفة إلى هذا العلم، ولأن العنوان في آفاق المستقبل يستلزم أن يكون لدينا وعي بهذا على الأقل. عندما نتحدث عن المستقبل فعلى أي أساس؟ فأصارحكم من البداية أني لست خبيرا بعلم المستقبليات إطلاقا، ولا يوجد حسب علمي أي دراسة منهجية متخصصة عن اللغة العربية وسيناريوهاتها المستقبلية سواء في الهند أو خارجها حسب المعايير الدقيقة لهذا العلم. وعليه فكل ما أقدمه إليكم هو عبارة عن خلاصة قراءاتي في كتب ذات صلة بالموضوع، تتسم بأسلوب ومنهجية تقليديين سائدين في أوساط العلماء والأكاديميين المعنيين بالعربية في الهند، وكل ذلك طبعا بالإضافة إلى تحليل النقد الشخصي لها على ضوء أفكاري ومشاهداتي الخاصة وخبراتي الميدانية في مجال تعلم وتعليم العربية لما يربو على 40 سنة مضت. وكمقدم أو مدخل أشير إلى هذا المقال الذي نشر مؤخرا، وهو عبارة عن حوار أجراه معي الأستاذ علي عبيد الهاملي في قمة اللغة العربية التي عقدت بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية في دبي، وهي أعتقد أكبر قمة منذ عقود نظمت تحت رعاية وزارة الثقافة والشباب في الإمارات، وحضرها أكثر من 20 وزيرا للثقافة والتربية من جامعة الدول العربية. فهناك دار في الختام على هامش هذه القمة العالمية للغة العربية، كانت هناك الخلوة الثقافية نظمها مركز أبو ظبي للغة العربية. فأريد كمدخل ووجهة نظري حول هذه الموضوعات أن أشير إلى هذا الحوار وأجراه معي، ثم نشر هذا الحوار في هذا المقال، والعنوان هو البحث عن عين دودة. ويقول: دار هذا الحوار بيني وبين الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان الندوي أثناء الاستراحة بعد جلسة افتتاح الخلوة الثقافية التي نظمها مركز أبو ظبي للغة العربية الأسبوع الماضي، هو كان قبل أسبوع في 27 من ديسمبر
في إطار احتفائه باليوم العالمي للغة العربية تحت عنوان العربية لغة حياة. شارك في الخلوة عدد من المسؤولين والمثقفين والأساتذة الجامعيين والمهتمين باللغة العربية، ودارت نقاشات جلساتها حول حاضر اللغة العربية ومستقبلها. نفس الموضوع، حاضر اللغة ومستقبل آفاقها المستقبلية. قال صديقي، والكلام المقال كتبها الأستاذ علي عبيد فهو يتحدث عني كما يشاء. قال صديقي عاشق اللغة العربية: بينما كان الحضور يتحلقون واقفين حول الطاولات يحتسون أكواب الشاي وفناجين، وكتب فنجانين لأن البعض يحسب جمع فنجان فناجين أو فنجانين، القهوة استعدادا لجولة العصف الذهني المقررة. عندما أحضر مثل هذه الملتقيات أنظر خلالها بعين الدودة لا عين الطائر. نظرت إليه بعين طالب المزيد من الإيضاح فواصل: وكأن نظرتي المتسائلة قد أثارت حماسته. فقلت له: عين الطائر. هو سألني ما معنى عين الطائر وعين الدودة، فقلت: عين الطائر وعين الدودة، ويفضل البعض تسميتهما نظرة الطائر ونظرة الدودة، مصطلحان شاع بين الرسامين والمهندسين وغيرهم، حيث يراد بعين الطائر محاولة النظر إلى شيء ما أو مشهد ما من فوق بالصعود إلى مكان شاهق، أو تصور ذلك كأنه يشاهد من فوق كما يرى الطائر المحلق في السماء. بينما يراد بعين الدودة عكس ذلك، أي تصور شيء أو مشهد ما في الذهن أو النظر إليه بالفعل من أسفله أو من قريب. وبناء على هاتين النظرتين كان الرسامون والمهندسون يضعون خططهم ورسومهم المعمارية والفنية على الورق، سواء لرسم مشهد طبيعي أو بناية أو مدينة كاملة. قلت محاولا استفزازه على نحو إيجابي: وما شأننا نحن عشاق اللغة العربية بالرسامين والمهندسين؟ نحن نحاول أن نبني جملة صحيحة سليمة من الأخطاء، ولا يحسن أغلبنا رسم عين طائر ولا عين دودة. قال دون أن تفقده دعابتي التي ربما بدت في غير وقتها حماسته: استعار الفلاسفة والمثقفون. هنا أنا أفسر ما المقصود بهاتين الاستعارتين. استعار الفلاسفة والمثقفون والمفكرون الاجتماعيون هذين المصطلحين لاحقا للتعبير عن شتى أغراضهم في وصف أو نقد أوضاع البشر أو حالة من الحالات الإنسانية أو قضية من قضايا المجتمع. فالبعض يستخدم عين الطائر أو نظرة الطائر بمعنى نظرة كلية بعيدة المدى، وعين أو نظرة الدودة بمعنى نظرة جزئية قصيرة المدى، مثل ما فعل زكي نجيب محمود في كتابه. وأنا قرأت أول مرة هذا المصطلح في كتاب نجيب محمود، زكي نجيب محمود، الكوميديا الأرضية، حيث يقول: وكذلك الأمر في الدولة وسياستها، فقد توصف الدولة بأنها بعيدة المدى في سياستها أو قصيرة المدى، والفرق بين الحالتين هو الفرق بين نظرة الطائر ونظرة الدودة. وأعتقد، والكلام لزكي نجيب محمود، أننا نصيب إذا قلنا أن نظرة الطائر علامة من علامات التقدم والرقي، ونظرة الدودة دليل على التأخر والبدائية وضيق الأفق. قلت لصديقي المنحاز لنظرة عين الدودة: وهل توافق أنت على رأي المفكر والفيلسوف والأديب المصري الكبير أم تختلف معه؟ أجاب وقد بدا لي أنه راغب في الاستفاضة. أنا لا أوافق على حصر مفهوم الاستعارتين في هذه الثنائية الضيقة، أي فقط بعيد المدى وقريب المدى. فنظرة الدودة لا تقل أهميتها عن نظرة الطائر إن لم تزد، لأن الدودة تنظر في التفاصيل وتتفاعل مع الواقع عن قرب، وهي بالتالي أدرى بما يمور به الواقع من تحديات وفرص ومن إيجابيات وسلبيات. أما نظرة الطائر فهي كما تكون شاملة، قد تكون بعيدة عن الواقع
المعيشة على أرض الواقع. وبالتالي قد تتسبب الحلول المقترحة بناء على نظرة الطائر وحدها في زيادة المشكلات المراد حلها تعقيدا بدلا من تقليلها. لذا لا بد من الجمع بين النظرتين العلوية والسفلية، البعيدة والقريبة المباشرة، لاستيفاء صورة حقيقية كاملة قدر المستطاع عن أي شيء موجود بالفعل أو الذي يستشرف ويتوقع إيجاده بتوفير أسبابه ومستلزماته الممكنة. قلت لصديقي الذي لا يغيب عن ندوة أو ملتقى أو خلوة يكون موضوعها اللغة العربية، وأي العينين أو النظرتين ترى فيما تحضره وتشارك فيه من ندوات وملتقيات وخلوات؟ قال وفي نبرة صوته بعض من أسى لا يخلو من بارقة أمل، أحضر وفي نيتي أن ألفت أنظار كبار الطيور أو الصقور المجتمعين هناك إلى الذي ما زلت ولا أزال أنظر إليه بعين الدودية المعنية بالتفاصيل الدقيقة المتعلقة بحالة اللغة العربية منذ 4 عقود ونيف، والمتفاعلة معها بوعي وإصرار حتى يتمكنوا من رؤية الأزمة أو المشكلة الحقيقية كما هي ويتوصلوا إلى حل ناجع لها وهو في متناولهم. فما أقدمه فيما يلي من الشرائح باختصار هي محاولة الجمع لآفاق مستقبل اللغة العربية في الهند من خلال واقعها الحاضر وماضيها العريق، أن أجمع بين النظرتين، الرؤية بعين الطائر والرؤية بعين الدودة. وهنا أقتبس هذه الفقرة من مقال لدكتورة هنادة طه تامير الذي نشر اليوم في جريدة الاتحاد، أعتقد في النسخة الإلكترونية في ملحق الثقافة. هي تقول الرؤية بعين الطائر هي رؤية بانورامية تنظر من أعلى للأعلم من حولها، ترى المنظر العام للأشياء لكأنها خارطة الأشياء. نحتاج هذه الرؤية خاصة في جامعة الدول العربية وأماكن صنع القرار السياسي والاقتصادي، لأنها تساعدنا على رؤية من 360 درجة. فاللغة العربية اليوم بحاجة مثلا إلى سياسات لغوية وتخطيط لغوي، كما هي بحاجة إلى تشريعات وقوانين. فرؤية عين الطائر ترينا الحاجة إلى ربط اللغة العربية بالقوة الرمزية وبالاقتصاد، وإلى برامج جامعية مختلفة لإعداد معلم اللغة العربية، وإلى مناهج تدريس مختلفة، وإلى تخفيف الرقابة على دور النشر إلى جانب إعلام ووسائل تواصل اجتماعي وأدوات ذكاء اصطناعي تعمل كلها لأجل تجسيد رؤية واضحة للغة العربية. لكننا في نفس الوقت بحاجة كذلك إلى رؤية عين الدودة، فالدودة ملتصقة بالأرض، ترى التفاصيل عن قرب وبدقة، كما ذكر الفائز بجائزة نوبل للاقتصاد عام 2006 محمد يونس أن الدكتورة هنادة اطلعت على هذه الفكرة في كتاب محمد يونس الاقتصادي في عام 2006، وأنا قرأتها كما ذكرت في كتاب الكوميديا الأرضية للدكتور الفيلسوف المصري زكي نجيب محمود. هناك اليوم هي تقول حوالي 100 مليون طالب عربي في التعليم المدرسي والجامعي، فالتركيز عليهم بعين الدودة مسألة مهمة لأن الأرقام تتكلم. طيب الآن نحن نركز حديثنا أكثر على آفاق مستقبل العربية في الهند، أولا بعين الطائر، أي يشير إلى الأبعاد العامة والشاملة والتاريخية والحاضرة بشكل عام، لا يمكننا الحديث بالتفصيل على كل نقطة معينة. هذه خلاصة الجوهر فيما يتعلق بوجود لما اللغة العربية في الهند، كيف، ما الدافع وراء ذلك. فأنا حسب قراءاتي من المجمع عليه أن الدافع الأساسي وراء تعلم اللغة العربية بشكل نظامي أو شبه نظامي لدى الغالبية العظمى في شبه القارة
يقصد بشبه القارة الهند وباكستان وبنغلاديش وأفغانستان وهذه الدول غير العربية في آسيا كلها، كان ولا يزال منذ البداية وإلى اليوم ينبع من الدين، دافع ديني هو الأساس من البداية، ويهدف على وجه التحديد إلى تعليم القرآن الكريم ومبادئ الإسلام لأجيال المسلمين المتعاقبة. وأما الدوافع الأخرى مثل بناء وتوطيد علاقات تجارية واقتصادية وسياسية ودبلوماسية وتبادل ثقافي وأكاديمي ومهني، فلا تزيد نسبتها عن 5 إلى 10% كحد أقصى، ويجوز لكم أن تختلفوا حول هذه النسبة، ولكن هذا هو بصفة عامة. والمسلمون في الهند نظرتهم نحو اللغة العربية عموما نظرة تقديس وتمجيد كما في كل العالم الإسلامي، وهم يعتبرون لأن القرآن نزل بهذه اللغة، فيقول الشاعر: تاج اللغات كريمة أنسابها وكفى لها القرآن في الأحساب. وكذلك شاعر آخر قال: هل في لغات الكون كاللغة التي يسمو بأحرفها كلام الله. وهناك فتوى معروفة لابن تيمية أن تعلم اللغة العربية فرض واجب، لأن فهم الدين واجب، ولا يمكن فهم الدين بالقرآن الكريم والحديث النبوي الشريف. فهم الكتاب والسنة فرض ولا يفهم إلا بفهم العربية، فما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. وعلى أساس هذا المبدأ اللغة العربية يتعلمها المسلمون كواجب دين. والبعض يعتبر أن اللغة العربية هي لغة أهل الجنة، وهناك اختلاف في هذا الرأي، كما ترون في أسفل هذه الشاشة فتوى لابن تيمية أنه لا يعلم بأي لغة يتكلم الناس يوم القيامة ولا بأي لغة يسمعون خطاب الرب، فلم يصح حديث بهذا اللفظ، ولكن للغة العربية مكانتها الدينية لا تقبل النقاش. فهذه نظرة التقديس وتمجيد جعلت الكثيرين أيضا يحاولون إثبات أن اللغة العربية هي أصل اللغات كلها، واللغة العربية أم اللغات وما إلى ذلك. فهذا ليس موضوع حديثنا، ولكن أقول النظرة الغالبة، المنظور العام لدى المسلمين في الهند ولدى دارسي اللغة العربية، هم الغالبية لدى من بين دارسي اللغة العربية، وغير المسلمون قلائل، فهم ينظرون إلى اللغة العربية هذه النظرة التقديسية المفعمة بالتمجيد والتقديس. وهم تبنوا منذ مئات السنين طرقا تقليدية لتعليم القراءة البصرية للقرآن الكريم، ما يسمى ناظرة قرآن، والبعض يسمي غير ذلك، وهي القراءة البصرية، أنهم يقرؤون القرآن بشتى، يتبنون أساليب مختلفة تقليدية لقراءته، وهي ناجحة جدا جدا. يقرؤون القرآن ويحفظونها حتى وإن لم يفهموه. فهذه بعض القواعد الأساسية من القاعدة البغدادية والقاعدة النورانية، حتى تستخدم هي في الدول العربية أيضا. بعد ذلك هذا فقط لقراءة القرآن، ولكن من أراد بعد في منتصف القرن التاسع، وتحديدا بعد سقوط الإمبراطورية المغولية في عام 1857، هناك تبنى القادة المسلمون بعض المبادرات لتعليم القرآن والحديث ونشر علوم العربية في مدارس وجامعات. فنهضت حركة جامعة علي كراء الإسلامية التي كانت تنادي بتعليم الحديث، ولكن أيضا كان فيها قسم اللغة العربية وقسم العلوم الإسلامية، فكان له دور كبير في تعزيز مكانة اللغة العربية في الهند. ثم دار العلوم ديوبند ودار العلوم ندوة العلماء، ولهم جهود رائدة. والتحق بدار العلوم شيخ مغربي اسمه الشيخ تقي الدين الهلالي وتلامذته، وعلى رأسهم الأستاذ مسعود عالم الندوي، وكذلك السيد سليمان الندوي وأبو الحسن علي الندوي، وهم أنشأوا مجلة الضياء في الثلاثينيات من القرن الماضي. في عام 1932 صدرت هذه المجلة، وكان لها دور كبير في تنشيط الاهتمام باللغة العربية والتواصل مع العالم العربي. فهناك اتسعت رقعة
انتشار اللغة العربية وازداد الاهتمام بإتقان مهاراتها. والفضل الأكبر يرجع بعد توفيق الله إلى الشيخ تقي الدين الهلالي. وأنا صورت لكم هذه الصفحة من مجلة الضياء التي كتب فيها الدكتور الهلالي مقالا في ثلاث حلقات، في ثلاث مقالات حول مختلف العناوين، ولكن العنوان الجامع كان المدارس الإسلامية في الهند وعللها. فمن بين ما ركز عليه هو أن المدارس الدينية في الهند لا تهتم كثيرا بمهارة المحادثة، وهو نادى الأساتذة في هذه الجامعة في ديوبند وفي دار العلوم ندوة العلماء وفي ربوع الهند كلها أن يهتموا بمهارة المحادثة، وهو كان لا يكلمهم إلا بالعربية. بعد ذلك استمرت هناك، ليس بعد ذلك بل بالتوازي معه، هناك مبادرات مجتمعية شبه منظمة لتعلم وتعليم العربية بهدف فهم معاني القرآن الكريم على وجه التحديد بمختلف اللغات الهندية، تقريبا كل اللغات الإقليمية، وهذه عينات منها. هذه ترجمة معاني القرآن الكريم بالأردو، ترجمة حرفا حرفا كلمة كلمة فقط لفهم معنى القرآن الكريم. هذه باللغة المرهتية، وهنا بالإنجليزية، وكذلك هناك بالججراتية. وهذا فعلى هذا المنوال هناك عشرات بل مئات المبادرات في مختلف لغات الهند الإقليمية بما فيها الأردية، الهندية، المرهتية، التاميلية، الماليبارية، الكنارية والججراتية وغيرها من لغات المسلمين. وكذلك في مختلف الأنحاء العالم حيثما استقر المسلمون هاجر إليه المسلمون من الهند، فهم هناك أيضا يستخدمون هذه المناهج والطرق التقليدية لتحقيق الغرض الديني الوحيد والموحد، ألا وهو قراءة نص القرآن الكريم كما هو، مع محاولة فهم معانيه قدر المستطاع، بيد أنها لا تهدف إلى اكتساب أو إكساب المهارات اللغوية بمفهومها الأكاديمي. ولذلك تجد في الهند ربما من ثاني أو ثالث أكبر دولة تخرج حفاظ القرآن الكريم، ولكن نسبة ضئيلة منهم ربما يفهمون معاني القرآن الكريم بلغاتهم. فكل هذه الجهود والمبادرات مشكورة ونوايا أصحابها طيبة، وهذه الجهود عززت مكانة اللغة العربية حرفا وصوتا على الأقل، إن لم تكن عززت نطقا ومهارات محادثة وكتابة كما أسلفت. فمفيدة فقط في تمكين الطلبة من فهم المعنى الحرفي والإجمالي لآيات القرآن الكريم، وليس في إتقان مهارات العربية الأربع الأساسية، ولا في استيعاب المعاني العميقة للذكر الحكيم، لأن معاني المفردات المختارة في هذه القوائم والمعاجم مقطوعة الصلة بالسياق القرآني في مواضعه المختلفة. وعلى سبيل المثال للحصر، مثلا هذه الكتب والمعاجم التي عرضت صفحات منها، هم حصروا الكلمات الأكثر شيوعا أو الأكثر استخداما في القرآن، منها لفظ كان، فإذ ورد معناه ضمن قائمة المفردات القرآنية أكثر شيوعا he was، فهذا المعنى لا يصح في كل مكان. فهو صحيح مثلا في قوله تعالى كان أبوهما صالحا، their father was a righteous person، ولكنه غير صحيح في قوله تعالى وكان الله غفورا رحيما، فإن معناه الأدق هنا he has been، أي الله has been not was، وليس he was، وهلم جر. وفي هذه السلسلة آخر مبادرة، المبادرات الممنهجة الأخيرة في تعليم وتعلم لغة القرآن، هذه عربية القرآن أشرف عليها الدكتور محمود إسماعيل الصيني، وهو معروف جدا من سبعينيات القرن الماضي أو قبله، رجل مسن وما زال نشيطا في نشر اللغة العربية، وهذه أحد السلاسل يمكنكم الاطلاع عليها. طيب الآن نتجه دراسات هذه المامة سريعة بكيف نشأ وتطور الاهتمام باللغة العربية لدى المسلمين بصفة عامة في الهند، ومن خلالهم
من اهتدى الإسلام من غير المسلمين ولم يهتدي، تزايد الاهتمام أو وجد الاهتمام لدى الآخرين أيضا بمعرفة لغة القرآن واللغة العربية. هناك مثلما موضوع ندوتنا اليوم هو العربية في الهند آفاق المستقبل، كذلك حول هذا العنوان تقريبا في كل بلدان العالم العربي نوقش هذا الموضوع في ندوات ومؤتمرات. من بينها هناك مؤتمر عقد في الرياض باهتمام بتنظيم مركز الملك عبد الله بن عبد العزيز لخدمة اللغة العربية. وهذا المجلد هو يعطي فكرة عن ما يضم مقالات أو ورقات عمل ألقيت في هذا المؤتمر عن واقع اللغة العربية ومستقبلها في 20 دولة، في 20 دولة، ولا يوجد فيها الهند، لأن نفس المركز عقد مؤتمرا مستقلا أو ندوة مستقلة للغة العربية في الهند، وهذه هي. وحضر في هذه الندوة 4 من أساتذة العربية في الهند، هم فضيلة الدكتور سعيد الأعظمي الندوي، والدكتور محمد نعمان خان، وسعادة الدكتور زبير أحمد الفاروقي، والدكتور صهيب عالم. أنا أعرف من هؤلاء ال4 فقط الدكتور سعيد الأعظمي الندوي لأنه أستاذي، وآخرين سمعت عنه، فلا أخوض لا أتحدث عن ما قالوا وما كتبوا، ولكن فقط إشارة إلى أن هؤلاء تحدثوا عن هذا الموضوع، وما طلعت عليه لا يخرج عن هذه الخلاصة: تاريخ اللغة العربية وواقعها في الهند. هذا كتاب للدكتور صهيب عالم ونشر من نفس مركز الملك عبد الله، وفيه يرصد تاريخ حضور اللغة العربية منذ بدء استخدام العربية في الهند من القرن الهجري الأول وإلى أن يصل في العصر الحديث. وله كتاب آخر يذكر فيه أن في حاضر اللغة العربية في الوقت الحاضر اللغة العربية في الهند يتضح من هذا الدليل، دليل المؤسسات المعنية باللغة العربية. فحسب هذا الدليل للدكتور صهيب عالم الندوي هناك 33 جامعة و40 كلية و77 مدرسة تقدم البرامج التعليمية المختلفة باللغة العربية. وهذه الأعداد، هذه الأرقام فقط للجامعات والكليات والمدارس المعتمدة رسميا لدى الحكومة الهندية. فلذلك هو يستطرد فيقول: تجدر الإشارة إلى أن المدارس الإسلامية في الهند تقدم البرامج التعليمية المختلفة باللغة العربية يصل عددها إلى نحو 30,000 مدرسة صغيرة أو كبيرة، من أمثال دار العلوم ندوة العلماء ودار العلوم ديوبند وفروعها المنتشرة في ربوع الهند في كل جهة، والتي تقع في قرى صغيرة نائية أو حتى في مدن رئيسة. كمثال في مدينتي، وهي مدينة صغيرة ماليغاون، لا تقل عدد مثل هذه المدارس التي تدرس اللغة العربية عن 150 مدرسة للبنين والبنات. ربما كل مسجد تجد فيه شخص من علماء الدين يتفرغ لساعة ساعتين يوميا لتدريس إما القرآن الكريم أو اللغة العربية أو كليهما. ولكن يقول الدكتور صهيب أن الحكومة الهندية لا تعترف بشهاداتها إلا ببعض منها، مثل الجامعة الملية الإسلامية وجامعة الإكراه وجامعة مولانا أبو الكلام آزاد الأردية القومية وجامعة خواجة معين الدين تشتي وغيرها. وفي كيرالا أعتقد أنهم لهم مبادرة رائدة جدا في هذا المجال، اعتمدوا تقريبا مدارس، دمجوا بين المدارس الدينية والتعليم الحكومي، فتقر الحكومة من يتخرج في هذه المدارس شهاداتهم معترف بها. وأيضا درس دكتور صهيب أعد دليل المكتبات المعنية باللغة العربية في الهند، وهذا الدليل يحوي تفاصيل المكتبات والأرشيفات التي تحتضن المخطوطات والوثائق والمستندات المعنية باللغة العربية وآدابها وفنونها وتاريخ بلاده. وحسب دراسته احتضنت مكتبات الهند لمئات
سنين جزء من الثقافة العربية والتراث الهندي، ويوجد ما يزيد على 150 ألف مخطوطة، وحوالي 40% منها مخطوطات باللغة العربية، أي تقريبا 50 ألف مخطوطة في مكتبات الهند توجد باللغة العربية. وتسجيلها بدأ فعليا في القرن التاسع عشر، حين قام عدد من الباحثين بإعداد سجلات لبعض المخطوطات ذكروا فيها وصفا بسيطا وما إلى ذلك. فهذا أيضا من واقع اللغة العربية في الهند وحاضرها وماضيها. آخر دليل أعده مجموعة من الأساتذة والباحثين منهم برئاسة محمد أيوب الندوي، هو دليل الجرائد والمجلات العربية في الهند. وحسب هذه الدراسة ظهرت الصحافة العربية في الهند في الثلث الأخير من القرن التاسع عشر، وتحديدا عام 1871 بظهور أول جريدة عربية باسم النفو العظيم لأهل هذا الإقليم، وتبعتها جريدة شفاء الصدور ونصيم الصبا أو الصبا ومجلة الحقائق، وكلها في الربع الأخير من القرن التاسع عشر الميلادي. واستهل القرن العشرون بظهور مجلة البيان، والتي تبعتها الجامعة والضياء والرضوان وثقافة الهند في الخمسينيات، والبعث الإسلامي في 55. وفي المنتصف الثاني من القرن العشرين، وخاصة بعد ظهور النفط في كثير من البلدان العربية، تكثف صدور المجلات. وفي النهاية في القرن الواحد والعشرين، وبعد دخول الإنترنت والتقنية الرقمية، أعتقد لا يمكن إحصاء عدد ما يصدر إلكترونيا باللغة العربية من الهند، بغض النظر عن مستوى جودتها، إنها متدنية بعضها ومليئة بالأخطاء، وقد لا يؤبه لها ولا تخدم اللغة العربية وقد تضرها، ولكن هناك اهتمام مستمر ومتزايد باللغة العربية في كل المجالات، في النشر، في الكتابة، في التعليم والتعلم. هذه الدراسة أو هذا التقرير هو صدر العام الماضي في الإمارات، ولا علاقة له بالهند، ولكن فقط أستشهد بها أن هذا الموضوع مدروس على كل المستويات، محليا وإقليميا وعالميا، أن اللغة العربية لها ماض عريق ولها حاضر واعد ولها مستقبل زاهر وما يتفاعل به إن شاء الله. فهذا التقرير صدر، وفيه قالت أودري أوزلاي المديرة العامة لمنظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو أن اللغة العربية واحدة من أكثر لغات العالم انتشارا، وهي لسان ما يربو على 422 مليون نسمة، وبها يتواصلون ويتفاعلون، كما أنها لغة دين الإسلام الذي يعتنقه ما يربو على 1.5 مليار إنسان، وبها يمارسون عباداتهم. فهكذا تصبح اللغة العربية جزءا لا يتجزأ من حياتهم اليومية. والعربية ركيزة من ركائز الحضارة الإنسانية، وهي لغة الابتكار والاستكشاف في مجالات العلوم والطب والفلك والرياضيات والفلسفة والتاريخ على مر الأسور، وكانت وما تزال جسرا للمعرفة عبر الزمان والمكان، وأسهمت عبر القرون مع بقية ثقافات العالم في تراكم إرث الإنسانية. كلام له وزنه وصدر من منظمة عالمية، فهذا يشجع كل المهتمين باللغة العربية على المزيد من بذل الجهد لتعزيز مكانتها. وهذه تعرفون أنتم، لا يخفى عليكم أن اللغة العربية هي اللغة السادسة لدى الأمم المتحدة، ولذلك تحتفل بيومها العالمي. وهذه الإحصائيات كذلك تعزز نفس الفكرة أن اللغة العربية مستقبلها عالميا واعد، بسبب أنها تحتل المرتبة الرابعة على الإنترنت من حيث الاستخدام. هذه كلها بنظرات طائر، بعين الطائر، وهذه عينة عشوائية خلال 20 أو 25 سنة مضت منذ دخول التقنية الرقمية في مجال التربية والتعليم. هذه مناهج جديدة إلكترونية متوفرة إلكترونيا
عينة عشوائية من جهود تطوير ومناهج وبرامج تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها وأيضا والناطقين بها، منها العربية للجميع، العربية بلا حدود، العربية بين يديك، العربية بين أولادنا، إضاءات، العربية لغة حياة وما إلى ذلك. هذه مجرد عينة عشوائية، هناك المئات والمئات بل الآلاف تجدون على المواقع. الآن هذه كلها نظرة عين الطائر، أنه كيف من شتى الجوانب، من حيث المناهج، من المنظور الثقافي، من المنظور التعليمي، من المنظور المعرفي، من المنظور التقني، اللغة العربية حاضرة في الهند وفي غير الهند، وأن مستقبل اللغة العربية له آفاق مشرقة في الهند وفي غير الهند. هذا ما تقوله أو تجمع عليه التقارير بشكل أو بدرجات متفاوتة. ولكن ماذا تقول عين الدودة؟ نظرة في آفاق مستقبل العربية في الهند بعين الدودة. تساؤلات محرجة. الآن بعين الدودة أنا أسأل: هل تعرفون كم نسبة الأمية لدى المسلمين في الهند؟ وما مدى إقبالهم على دراسة اللغة العربية كأولوية أو تخصص، كمادة تخصص؟ أجيب عن السؤال الثاني لا أؤخر، أقول: لا يخفى على ذوي الأبصار والبصائر وكل الموجودين معنا اليوم من الجامعات ومن المدارس، لا يخفى عليكم أن الغالبية من الدارسين تتجه إلى المدارس العربية الدينية أو الأقسام العربية في الجامعات الحكومية بعامل الطرد وليس بعامل الجذب. عامل الطرد أقصد به أي أنهم يلتحقون بها لكونهم إما طردوا من مجالات التخصص الأخرى، الطب والهندسة وكذا، بسبب تدني مستواهم الأكاديمي أو عدم القدرة على تحمل التكاليف المالية، أو لكلا السببين معا. هم لم يستطيعوا الالتحاق بأي مادة أخرى، بأي كلية أو قسم آخر في العلوم الطبيعية والهندسية وغيرها والاقتصاد، فلجأوا إلى الآداب، قسم الآداب وقسم اللغات. هذا واقع لا ينكره ذو بصر وبصيرة. ولننظر الآن إلى إجابة التساؤل الأول في ضوء الإحصائيات، آخر الإحصائيات الرسمية الوطنية والدولية. نسبة الأمية لدى أتباع مختلف الديانات. وأوضح من البداية لماذا أتحدث عن نسبة الأمية، لأنه ما دامت نسبة الأمية متفشية في أمة لغتها الدينية الأولى هي العربية، فبالطبع تعلمهم للغة العربية يكون ضئيلا. هم أصلا هذه الإحصائية عالمية، النسبة الأمية لدى أتباع الديانات المختلفة. فاليهود هم الأعلى في أي شعب ينتمي إلى ديانة، فاليهود هم أعلى نسبة في التعلم في العالم، ثم المسيحية النصارى، ثم من لا ينتمون إلى دين، ثم البوذيون، والمسلمون هم 5.6%، هذه النسبة، والهندوس كذلك. هذا إحصائية عالمية ومضى عليها حوالي 9 سنوات، ومعروف هذا المعهد، هذا المركز، مركز بيو للبحوث. نفس المركز أصدر هذا التقرير كذلك في عام 2020. هذه الإحصائية يرجع قبل 10 سنوات، 5 تقريبا، هذا العام الماضي، ونشر بهذا العنوان Literacy Rate for Muslims Worse Than CSTS، ما يسمى في الهند Scheduled Caste، طبقة المنبوذين وطبقة الطبقات الدنيا في الهند، Scheduled Caste أو الطبقات المجدولة تسمون. هذه مصطلحات داخلية في الهند، ولكن يشملهم المصطلح الذي مستخدم في الصحف العربية، المنبوذين، طبقة المنبوذين. فالمسلمون الآن أدنى مستوى منهم في التعلم، ونسبتهم الأمية أعلى. فيقول أن نسبة الأمية لدى المسلمين الإناث أدنى بكثير لدى مستوى الدراسة.
أدنى بكثير من أي أقلية دينية في الهند أو في أي مكان. فهذه الإحصائية كذلك تؤكد نفس الحقيقة. وقبل ذلك، قبل أعتقد 15 عاما هذا التقرير حظي باهتمام على مستوى الهند، ما يسمى ساتشر كوميتي ريبورت، تقرير لجنة ساتشر. فاعتبروا أن المسلمين أيضا أكدوهم أقل مستوى في التعلم في الاقتصاد وأعلى مستوى في الفقر وفي الوظائف الحكومية وفي إجراء البحوث وما إلى ذلك، بالمقارنة مع أي طبقة في الهند أو أي شريحة مجتمعية أو أي وحدة لسانية في الهند. فبناء على هذا وبعد ذلك هذه التقارير كما قلت مضى عليها أعوام، وخلال هذه الفترة هناك لوحظ تحسن. قبل 12 عاما كان نسبة المسلمين مثلا في العالم 5.6، الآن هم 7.1، أي قفزوا إلى صعدوا بنسبتين، ولكن ما زالوا هم في المرتبة السادسة بالمقارنة مع اليهود والنصارى وغيرهم، وحتى البوذيين كان معدلهم أقل، وكذلك الهندوس. هناك هذا فيما يتعلق بالفقر المادي وبعدم قلة الاهتمام، ولأسباب عديدة مذكورة في التقارير أنا لا أتطرق إليها. أريد فقط أن أصل إلى نتيجة من خلال هذه التقارير ما يتعلق بآفاق مستقبلية للغة العربية في الهند. الجائحة آخر أو نقول ثالثة الأثافي، أكبر مشكلة منذ عامين التي يواجهها العالم كله والمنظومة التعليمية كلها، ليست فقط تعليم اللغة العربية بل المنظومة العالمية التعليمية في العالم يعاني ما سماه البنك الدولي. له تقرير صدر قبل شهرين فقط في شهر أكتوبر ونوفمبر، بين هاتين الفترتين جزءان من هذا التقرير صدر، وهذه الخلاصة. استقدم تقرير البنك الدولي عن التنمية البشرية، والذي ركز فيه على ما اصطلح عليه فقر التعلم learning poverty. هذا مصطلح جديد اخترعوه لوصف أنه رغم كل الجهود التي بذلت للتعليم عن بعد ولتوفير وسائل التعليم التقنية الحديثة في القرى والأرياف والأماكن الناعية، رغم ذلك هناك ازدياد في نسبة فقر التعلم لدرجة 70%. كان قبل عامين 63%، قفز إلى 67% العام الماضي، وهم يتوقعون أنه بعد هذا العام 2020 هو وصل إلى 70 وقد يزيد. هذه نفسه قفزت نسبة فقر التعلم في هذا العام إلى 70%. وهذه هي الآثار المدمرة للجائحة في المنظومة التعليمية. لماذا أستشهد بهذا؟ أنا أستنتج من هذا أنه هذه الآثار المدمرة الأخيرة يكون لها الأثر الأكبر على أيضا المهتمين باللغة العربية في كل مكان لدى المسلمين في الهند، لأن الاهتمام بالعربية أصلا كان بسبب عامل الطرد وليس عامل الجذب. كانوا هم مضطرين إلى تعلم اللغة العربية في المدارس الدينية، وهذه المدارس هي الرافد الأساسي للمعلمين والمتعلمين في الجامعات الحكومية. هذه خلاصة تقرير البنك الدولي، لا أقرأ كلها، ولكن فيها إشارة إلى هذه النسب. وأيضا هم اقترحوا حلول، خطوات مقترحة لمعالجة الوضع ومواصلة السير نحو الأمام، هو أن تكون إدارة جيدة للأنظمة التعليمية، و5 نقاط رئيسة ركزوا عليها، ومنها مدارس توفر أماكن آمنة وشاملة للجميع، مواد تعليمية كافية ومتنوعة، تسهيل المعلمين لعملية التعلم، ومشاركة الطلاب. مرة أخرى السؤال الذي يطرح نفسه: هل هذه المتطلبات
لإنقاذ التعليم، لإنقاذ المنظومة التعليمية، ولتنشيط الوسائل التعليمية لتحقيق هدف التعلم، لإزالة فقر التعلم بصفة عامة وفقر التعلم في اللغة العربية. هل المسلمون في الهند والمدارس الهندية والجامعات الهندية مهيئة لذلك؟ هل تتوفر لديها الوسائل؟ حسب علمي لا. ولذلك أنا أنادي أو أناشد وقفة تأمل الجميع أن يقف وقفة تأمل جادة. ترى ماذا ستكون نسبة فقر التعلم في المدارس والجامعات الدينية الإسلامية في الهند التي تعنى أساسا بتعليم اللغة العربية في المقام الأول، وهي الرافد الأساسي للأقسام العربية في الجامعات الحكومية. أي جامعة؟ في جامعة آسام كل من يتكلم العربية له، إذا رأيت في الخلفية أن التعليم الابتدائي كان في المدرسة، تلقاه بالمدرسة حيث تعلم اللغة العربية، ثم واصلها في جامعة آسام أو في جامعة كيرالا أو كاليكت أو الجامعة الملية الإسلامية. الأقسام العربية مليئة بخريجي المدارس الدينية، هذا معروف، ولا يخفى على ذي بصر أنها تعاني من كل يعني المدارس الدينية تعاني من كل أنواع الفقر المادي والمعنوي في الوسائل والإمكانات المالية والموارد البشرية والمصادر التعليمية التقليدية، ناهيك عن التقنيات الحديثة، لكونها تدار شؤونها كليا على تبرعات المسلمين وصدقاتهم، وليست شهادات المتخرجين في أكثرها معترفا بها لدى الحكومة إلا قلائل، عشرات الجامعات، فالمدارس فقط شهاداتها معترف بها. ولذا مستقبل العربية في الهند رهين بمستقبل المدارس الدينية، باعتبارها هي الرافد الأساسي لمتعلمي ومعلمي العربية في هذا البلد منذ قرون، وستبقى كذلك على المدى المنظور. وعلاج ذلك أنا أقول شخصيا في ضوء تجربتي، أنا أطالب كل خريج من المدارس الدينية أتقن اللغة العربية بشكل ما أن يلزم نفسه بتعليم على الأقل مجانا ل10 أشخاص مسلمين أو غير مسلمين، لأي شخص راغب في تعلم العربية على الأقل 10 أشخاص يعلمها بالمجان. يعاهد نفسه فور التخرج بأني أنشر اللغة العربية، أعلم اللغة العربية ل10 أشخاص أيا كانوا مهما كانت ديانتهم، مسلمين أو غير مسلمين، في السنوات الأولى بعد التخرج دون مقابل، فقط لأجل تعزيز مكانة اللغة العربية. ثالثا وأخيرا، ضرورة تغيير الإطار أو النموذج الذهني بتقديم اللغة العربية كجسر معرفي مفتوح وأداة للتعارف البشري والتواصل الحضاري العالمي. هنا أركز ألفت أنظاركم إلى هذه النقطة تحديدا، أن آفاق مستقبلية للغة العربية سواء في الهند أو في غير الهند الآن يعتمد إلى حد كبير إلى تغيير الإطار الذهني أو النموذج الذهني. وأقصد به، نحن كما بدأت به الحديث ننظر إلى اللغة العربية كلغة مقدسة، هي مقدسة لأن القرآن نزل بها، والقرآن هو الذي حفظها، والقرآن هو الذي جعلها لغة عالمية، القرآن هو الذي أخرجها من بداوة إلى حضارة، القرآن هو الذي أخرجها من الجزيرة العربية إلى كل أنحاء المعمورة، لا شك في ذلك. ولكن بالرغم من ذلك 3/4 سكان العالم ما زالوا غير مسلمين، وليست هي لغة مقدسة لديهم. فنحن يجب أن لا نقدم اللغة العربية للعالم أن يؤمنوا بتقديسها بقدسيتها أو يؤمنوا بالقرآن، هذا يرجع لهم. قل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، فهذا يرجع لهم. نحن يجب أن نغير أسلوب تقديم اللغة العربية للعالم كجسر معرفي مفتوح وأداة للتعارف البشري والتواصل الحضاري العالمي، ويتطلب ذلك إلى مقدمات وإلى مبادئ، واستنبطتها من القرآن الكريم حتى لا ينزعج أحد منه. أنا أقول لا بد من تبني وجهة نظر إنسانية
وعالمية شمولية بدلا من التحيز الديني أو المذهبي. فاللغة العربية لغة عالمية وإنسانية بكل المقاييس اللسانية والثقافية والحضارية. ومن أبسط الشواهد على ذلك العبارة الترحيبية العربية العريقة: أهلا وسهلا ومرحبا، والتحية الإسلامية السمحة: السلام عليكم. فكلتاهما تدعو للتواصل والوئام بين الأنام دون أي امتياز، دون أي تمييز. نشأت كل اللغات البشرية أساساً بإلهام رباني. يجب أن نركز أيضاً مع أهمية اللغة العربية وتميزها وتفوقها. يجب أيضاً أن ندرك أن كل لغة إنسانية، كل لغة بشرية هي إلهام رباني علمها الخالق، وذلك كما يفهم من قوله تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها، وقوله تعالى: الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وعلى هذا الأساس كما أنه لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى، فكذلك لا تفاضل بين اللغات إلا من حيث توظيفها الإيجابي واستخدامها الفعال للتعبير عن معان سامية وقيم نبيلة، ولتصوير أرق العواطف وأذكى المشاعر، ولنشر أفكار عالية ورسالة سامية تسمو بالروح وترتقي بالأذواق وتصقل المواهب وتهذب السلوك والأخلاق، ولإنتاج معارف وعلوم نافعة وفنون جميلة تثري الحضارة والثقافة الإنسانية. ولذا أرسل الله كل رسول بلسان قومه، ولم يرسل كل رسول باللغة العربية. فمعنى ذلك كل لسان نزل به كلام الله، وعليه تستحق كل اللغات احتراما متساويا. ولا يمنع ذلك أن يحب الإنسان لغة معينة ولا سيما العربية، وأن يؤثرها ويفضلها على سائر اللغات، بشرط أن لا يحتقر أي منها ولا يفرض عقيدته أو نظريته هذه على الآخرين. فكل اللغات الحية بما فيها العربية تتبادل التأثير والتأثر على حد سواء، تأخذ وتعطي، وهي بالتالي تنمو وتتطور عن طريق الاحتكاك والتواصل بين الناس على اختلاف الأجناس وتبادل الأخذ والعطاء في شتى مجالات الحياة. بيد أن العربية مرة أخرى أركز العربية تميزت بميزة فريدة لا مثيل لها، وهي كونها اختيرت لتحمل آخر رسالة من رب الناس إلى الناس، من رب العالمين إلى العالمين أجمعين. إذن فالقرآن الكريم وحده هو الذي أضفى على العربية طابع العالمية والإنسانية، فأخرجها من نطاق الزمان والمكان المحدودين لتصبح لغة كل زمان وكل مكان بلا حدود. ومن ثم ورد في الأثر أن أفصح من نطق بالضاد من البشر: أيها الناس إن الرب واحد والأب أب واحد، وليست العربية بأحدكم من أب ولا من أم، وإنما هي اللسان، فمن تكلم العربية فهو عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبالتالي تحول اللسان العربي من مجرد لغة قوم أو لغة دين أو لغة أمة أو لغة مجموعة قبائل إلى لغة الناس، ومن لغة البداوة إلى لغة حضارة، إلى جسر مفتوح متعدد الاتجاهات لتسهيل التواصل والتعارف والتثاقف والتلاقح بين مختلف شعوب الأرض وحضارات وثقافات العالم. من أين استنبطت هذه الحقائق، هذه المبادئ أو هذا النموذج الذهني؟ هذا هو الأبعاد الثلاثة لدور اللغة العربية التاريخي بعد نزول القرآن الكريم في تدشين وتعزيز التواصل الحضاري. هو التعطير. القرآن أعطى هذا الإطار النظري. هذه الآية القرآنية، الآيتان القرآنيتان تعطياننا إطارا نظريا ونموذجا ذهنيا لتقديم اللغة العربية والثقافة العربية في إطار إنساني عالمي. وهاتان آيتان ترجمتهما: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
فالقرآن يريد الناس جميعا أن يتعارف بعضهم بعضا وأن يتبادلوا المعرفة ببعضهم ببعض، والمعرفة الثقافية، المعرفة السياسية، كل المعارف يجب أن يتم تبادلها بين الناس. والآية الثانية: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. فالكل اللغات وكل الألسنة من آيات الله، من آيات الله. هذه الآية تؤكد على ذلك. ولذلك القرآن أعطى ضمانات التطبيق والتنفيذ والمتابعة لهذا النموذج الذهني أو الإطار الإنساني والعالمي. في هذا النموذج وفي هذا الإطار يجب تطبيق مبادئ الاحترام المتبادل بين الناس. كل إنسان محترم يستحق الاحترام المتساوي، كل لغة وكل ثقافة تستحق الاحترام. والأساس التعامل بين الناس هو الحوار والتعايش السلمي وتعزيز المشترك الإنساني والثقافي والتسامح وقبول الآخر المختلف. هذا كله مستنبط من هذه الآيات القرآنية: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم. الأنعام الآية 108. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين في سورة سبأ الآية 24. ولا إكراه في الدين البقرة الآية 256. قل يا أيها الذين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. كلمة سواء هو تعزيز المشترك بين الناس. سورة آل عمران الآية 64. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. هذه السورة الآية 29 من سورة الكهف. وآخر الآية من سورة الكافرون: لكم دينكم ولي دين. فقد أسفر كل ذلك، هذه المبادئ القرآنية أسفرت ابتداء من نزول القرآن إلى ما تلاه من عصور عن شيوع حراك ونشاط غير مسبوقين بقيادة العرب والمسلمين للانفتاح والإشعاع الفكري والتواصل الاجتماعي والتعاون الاقتصادي والتجاري والتلاقح المعرفي والحضاري والثقافي من خلال تبادل الأخذ والعطاء والتأثير والتأثر بين شعوب العالم قاطبة. ووراء ذلك مثلا تجدون نتيجة ذلك حركة الترجمة في العصر العباسي وما بعدها. فالقرآن هو أول وأعظم نص مقدس مكتوب في التاريخ دشن عصر الحوار والتواصل والتفاهم بين البشر وطبقه عمليا على أسس ومبادئ ثابتة. ولذلك أهم ما يجب التركيز عليه لتجسيد الآفاق المشرقة لمستقبل اللغة العربية في نظري هو حشد الطاقات والجهود لصناعة المحتوى ذي الأبعاد والمضامين الفكرية والثقافية العالمية والإنسانية، إلى جانب المحتوى الديني. المحتوى الديني والإسلامي يخص المسلمين وحدهم، ولكن لغير المسلمين بسبب تزايد اهتمام العالم باللغة العربية يجب أن نركز على إعداد المضامين ذات الأبعاد الفكرية والثقافية العالمية والإنسانية. فمستقبل اللغة العربية في الهند خاصة وفي سائر أنحاء العالم عامة يعتمد إلى تقديمها كلغة إنسانية وعالمية، وذلك بصناعة المحتوى التعليمي الراقي بمضامين فكرية وحضارية مبدعة ومبتكرة ومتنوعة تلبي احتياجات المتعلم الفردية أيا كان دينه وجنسه وجنسيته، هذا من جهة، وتتلائم مع رؤى وتطلعات المجتمع المحلي الهندي من جهة ثانية أو المجتمع الأوروبي، وتواكب التوجه العالمي نحو التعددية الثقافية والتعايش السلمي والتسامح والوئام والمؤاخاة بين سكان المعمورة بأكملها من جهة ثالثة. وهذا ما يسمى هذه الأيام في البيداغوجية 4.0 يسمى محتوى يغذي وينمي ذكاءات وكفاءات متعددة مرتبطة
بسياقات فردية ووطنية وعالمية. أي contextualize multiple intelligence. يجب أن يكون المحتوى multiple intelligence contextualize. وكلمة ختامية أن عصرنا الرقمي قد يكون هو العصر الذهبي لأجل أنسنة أي humanization، أنسنة وعولمة globalization العربية لغة وفكرا وثقافة. إذا نحن أحسننا الاستفادة الواعية من أدوات هذا العصر الرقمي الفكرية وتقنياته الذكية لجعلها من جديد لغة الحياة ولغة المستقبل، تماما كما كانت إبان أوجها سابقا لبضعة قرون هي السائدة عالميا كجسر التواصل الحضاري والثقافي بين شعوب الأرض قاتبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنتم وأحسن كلامكم وإلقاءكم سعادة الأستاذ أبو صالح من سليمان الندبي. أهلا وسهلا. هذا والله محاضرة دسمة بالمعلومات والإحصائيات والأرقام المثيرة، ونحن في هذه الآونة لا يسعنا إلا أن نشكر سعادة الأستاذ أبو صالح على جهده الحثيث يعني توفير هذه الموهبة العلمية الذي نحن استفدنا بها اليوم في ختام احتفال بشهر اللغة العربية. كمان نحن نعدكم أو كما نحن وعدناكم يعني في البداية، نحن نرجو من الحضور الكرام إثراء هذه المحاضرة بمداخلاتكم، أو بالأخص نحن نرجو منكم يعني استفادة هذا المنبر للاستفسار والتساؤل مع صاحب المحاضرة لأستاذنا الكريم أبو صالح. أي واحد يعني يريد أن يداخل يرجو منكم يعني استخدام أيقونة يعني رفع اليد الموجود في الشاشة، ونحن سوف نفتح لكم الميكروفون. أولا أنا أرجو من الأستاذة سارة بن حيون من المغرب، إذا الأخت لا، إذا أي واحد أستاذ وان رسلي نرجو منه أن يعني يفتح النقاش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجو منكم تعريف شخصي يعني قبل. أنا أوان رسلي ماليزي، أنا ماليزي من ماليزيا. أنا دائما أجري وراء كل ضوء يتراءى لي لأقتبس منه ما أصطلي به، طبعا من برد تشاؤمي وظلمات تخوفي على مستقبل اللغة العربية. وفضيلة الأستاذ أبو لقمان دائما هو ضوء لي، أنا دائما أجري وراءه لماذا؟ لأصطلي وأيضا لأشفي يعني تشاؤمي لمستقبل اللغة العربية وتخوفي عليها أيضا. لماذا؟ لأنني كنت مثله يعني ماليزي غير عربي يعني أعجمي، أعمل حاليا في تدريس اللغة العربية لمدة أكثر أو تربو على 20 عاما، وأؤمن بالتثقيف الذاتي كما يؤمن به. وأنا قلت له بعد مصدر تشاؤمي أنني خلال تطوافي في البلدان العربية لاحظت تهميشا شديدا للغة العربية على أنها لغة حياة، وأنني حين أشاهد مثلا بعض القنوات العربية في بلدان العربية لم أفقه مما يقولون إلا بقدر، ولم تستخدم اللغة العربية بشكل صحيح إلا على استحياء، وهذا ما ألاحظه. ولكن
ولله الحمد بعد أن التقلت بالأستاذ أبي صالح في ندوات أو في ندوة سابقة له في ماليزيا، طمأنني وبعث في قلبي شيئا من الأمل الحمد لله والتفاؤل، قائلا إن البلدان العربية الآن تسعى سعيا حثيثا للدفاع عن اللغة العربية الحمد لله وتشجيع الناس على استخدامها، وسيتم إن شاء الله عن قريب سن قوانين لحماية اللغة العربية بين الناس إن شاء الله ولله الحمد، ونشكره على هذه المعلومات الجيدة التي تبعث لي شيء من الأمل والتفاؤل للغة العربية في المستقبل إن شاء الله في الهند وفي ماليزيا وفي البلدان المسلمين وفي العالم كله بإذن الله تعالى. وهذا الأول. وثاني، عندي تساؤل أريد أن آخذ برأي الأستاذ أبي صالح فيما أسعى إليه الآن بوصفي مدرسا للغة العربية لأكثر من 20 سنة، وإني أسعى الآن يا أستاذي لإيجاد منهج يهدف إلى تمكين عامة المسلمين في ماليزيا وفي سنغافورة وفي أندونيسيا أيضا من اللغة العربية التي هي في القرآن الكريم من مفردات وتراكيب وقواعد أساسية كمنطلق لتعليم اللغة العربية للتواصل وللغة العربية للحياة كمنطلق. لماذا؟ لأن الأساس في دافعية الناس بتعلم اللغة العربية هو أنها لغة القرآن. فالواجب أن نركز أولا لعامة الناس، يعني ليس من باب التخصص أو الإتقان، وإنما من باب الفرض كفاية أو من باب أولويات أن نعطيهم أساسيات اللغة القرآن من مفردات وتراكيب. وهذا ما أراه، وإني أسعى إلى إيجاد مثل هذا المنهج إن شاء الله لتعم الفائدة للجميع. ولكن سؤالي، هل هناك ماذا ترون في هذا في هذه الجهود؟ وهل هناك نموذج يمكن نقتدي بها في مثل هذا العمل؟ نعم. المناهج التي صممت يعني لهذه أو لهذا الغرض. شكرا جزيلا يا أستاذنا، شكرا جزيلا. السلام عليكم. شكرا جزيلا الأستاذ رسلي. وأنا بس يعني عندي اقتراح للأستاذ أبو صالح، نحن نسجل كل التساؤلات ثم أنتم يعني تردونها يعني حسب الأولوية يعني في نهاية المطاف. ما رأيكم أستاذنا؟ هذا أنتم تديرون الجلسة، فهذا الخيار أيهما أفضل. أعتقد إذا كان أول بأول يكون أفضل. أنا أجيب عن هذا ثم السؤال الثاني. إن شاء الله. نحن تحت أمركم. والإجابة مختصرة جدا، لأني بالفعل تطرقت إلى هذا الموضوع أخي فان روسلي. لو ربما لم تركز أثناء المحاضرة، أني بالفعل ركزت على هذه النقطة، أن اهتمام المسلمين في الهند وفي كل أنحاء العالم باللغة العربية دافعه الأساسي هو القرآن الكريم، ولذلك كل المناهج سواء تقليدية أو الحديثة التي صممها المسلمون لتعليم القرآن هي مبنية على القرآن. هناك معاجم للقرآن الكريم بكل اللغات موجودة، لا أدري في ماليزيا أم لا، ولكن أنا عارف عشرات اللغات الأخرى اطلعت عليها، موجودة هذه المعاجم فقط لفهم القرآن. وآخر محاولة هي ممنهجة والتي أوصيك به، هي سلسلة عربية القرآن، لأن المشرفون عليها هم خبراء اللغة، على رأسهم الدكتور محمود إسماعيل الصيني، له أكثر، هو كان صاحب وراء عديد من سلاسل اللغة العربية والمعاجم السياقية والتطبيقية، وهو عالم لغة بمعنى الكلمة ومعلم متمرس وخبير اللغويات، فهو مشرف على هذا عربية القرآن، وهي بالضبط ما ترغب فيه. فلو اطلعت عليه ربما تتيسر مهمتك كثيرا وتستطيع الاستفادة منها لتطبيقها في ماليزيا بشكل ما. هذا ما أوصيك به، وشكرا على مداخلتك وآرائك القيمة واهتمامك، ونحن ندعو لك بحسن التوفيق. ومرة أخرى أنت أثرت هذه النقطة أنه بسبب القنوات وهذا، أو في العالم العربي اللغة العربية في أزمة بالفعل، ولكن أيضا في نفس الوقت الاهتمام باللغة العربية لم يقل. هذا السؤال الخارج عن السياق لكن يتعلق باللغة العربية.
هذا التشويش ربما من غير قصد. فأقول أن الدول العربية، جامعة الدول العربية، وأيضا السيسكو وهي المنظمة تضاهي اليونسكو في العالم الإسلامي، تعتبر يونسكو العالم الإسلامي الإيسيسكو، هم مهتمون باللغة العربية رسميا على المستوى كل الصعود الرسمية والتعليمية وفي الإعلام في كل مكان منذ عقود من الخمسينيات وقبل ذلك. ولذلك اللغة العربية اعتمدت في السبعينيات، أوائل السبعينيات، بل في منتصف الستينيات إحدى اللغات الرسمية في الجمعية العامة لدى الأمم المتحدة. فهناك اهتمام رسمي موجود، هناك سياسات وتشريعات لتعزيز اللغة العربية والحفاظ عليها ونشرها وتعليمها للعرب وغير العرب موجود، وملايين الملايين، مئات الملايين سنويا تبذلها كل دولة لتعليم اللغة العربية في مختلف أنحاء العالم. فالرجاء، أنا لا أريد مثل هذه التعليقات الفضفاضة هناك جهود جبارة. مع ذلك الكل يدرك أن اللغة العربية كغيرها من اللغات الشرقية الأخرى بما فيها الأردو، الفارسية واللغة الهندية، هي كلها في مواجهة اللغات الأجنبية ضعيفة. الأجيال الناشئة لا تهتم بلغتها الأم بقدر ما تهتم باللغة الإنجليزية. فهذه ظاهرة جديدة تماما، أن كل اللغات تواجه تحديات بما فيها اللغة العربية. شكرا لكم أيها الأستاذ. السؤال الثاني العزيز لهذا التوضيح. فأنا أرجو من الأخ عبد الرحمن. نعم شيخ. نعم، أولا أشكر ضيفنا الكريم لإلقاء هذه المحاضرة القيمة. قبل أن نقدم سؤالي إليكم أود أن أعرف بنفسي بالاختصار. أنا عبد الرحمن من ولاية بيهار، أدرس الآن بجامعة مولانا آزاد الأردية الوطنية، أدرس في السنة الأخيرة من الليسانس. لعل هذا السؤال خارج عن السياق لكن يتعلق باللغة العربية. السؤال الأساسي هو: هل من الممكن للطلاب أن يتعلموا اللغة العربية الفصحى دون تعلم قواعد النحوية والصرفية؟ لأن بعض الطلاب يعتقدون من الممكن للطلاب أن يتكلموا اللغة العربية الفصحى، أهم حق في مواقفهم وآرائهم؟ تفضلوا. نعم بالفعل ممكن هذا، وهذا كذلك السؤال قديم ودرس من أكثر من وجه. هذا المبدأ أعتقد في أوساط الخبراء اللسانيين يعرف باللغة الإنجليزية، يقال له expression first grammar later. اللغات كلها كانت تدرس سابقا، وخاصة اللغة اللاتينية، عن طريق القواعد والترجمة، حتى سميت هذه الطريقة طريقة القواعد والترجمة grammar and translation method. فكانوا يعلمون أقسام الكلمة أو أجزاء الكلمة parts of speech. تبدأ كتب التدريس المناهج المنهجية المقررة بهذه الطريقة، وما زالت اللغة العربية وخاصة في الهند تتبع نفس الطريقة، القواعد والترجمة. ولكن بالفعل ممكن، وأنا شخصيا طبقت ذلك في مدرسة أنشأتها في الثمانينيات، وقبل آخرون أيضا ربما جربوها، ولكن تجربتي كانت موفقة وناجحة جدا، وتحدثت عنها في حوار سأرسل بإذن الله إلى الأستاذ صابر يعمم عليكم. وأيضا تحدثت عن هذه التجربة في محاضرة طويلة كهذه في إندونيسيا، وهي بعنوان تجد على اليوتيوب تعلم لغة القرآن بالقرآن لفهم القرآن. فيها تحدث، فتبحث عن هذه المحاضرة، وله رابط موجود على اليوتيوب فتطلع عليه. وأشرت إلى كل الجهود السابقة وجهدي أنا، وأيضا ما يحصل حاليا ما يسمى MFA MFL Modern Foreign Languages. كل اللغات التي تندرج تحت Modern Foreign Languages، الفرنسية والألمانية والإسبانية، هذه كلها تدرس عن طريق
هم سموها الطريق المباشر، أن تسمي ما شئت، ولكن في المرحلة الأولى خاصة 3 أشهر أو السنة الأولى لا يتم التطرق إلى القواعد، لا الهمزة المتطرفة ولا اللام القمرية والشمسية، وأنا لم أفعل ذلك وبالفعل نجحت، ولكن لا يتسع الوقت هنا للحديث عن تفاصيل هذا، فحواري موجود وأيضا هذه المحاضرة. وعندما تبحث عن طريقة تدريس هذه اللغات الأجنبية تجد الكثير من الدراسات. فأنا مع هذه الطريقة، وكنت ولا زلت من الثمانينيات أنا تخليت وانتقدت المدارس على التمسك بهذه الطريقة التقليدية المميتة الخانقة، أنا لم أؤيدها. وتحدثت أيضا، نعم تحدثت عن هذا في فيلم وثائقي أنتجته قناة أبو ظبي عن أهم مراحل حياتي أو قصة حياتي مع اللغة العربية. فهذا الفيلم كذلك موجود، لو كتبت أبو صالح الفيلم الوثائقي اسمها كان بالعربي. فالحلقة الأولى عن هذا، هناك 18 حلقة لهذا الفيلم الوثائقي، فالحلقة الأولى تخص حياتي وكيف تعلمت اللغة العربية. الله يشكركم سعادة الأستاذ على هذا الكرم والعطاء. نحن نتقدم إلى الأمام، وأرجو من الدكتور جاويد أحمد فال أن يتفضل بمداخلته. السلام عليكم. أولا أشكر ضيفنا الكريم وأشكر الدكتور صابر والقائمين على هذه الندوة المباركة على إلقاء هذه وتنظيم هذه المحاضرة القيمة. كثيرا ما يعني أبادل الرأي مع إخوتي العرب حول جدارة اللغة العربية في العصر الحديث، وهم يعني أنا أحس أو أشعر بأنهم يعانون من عقدة النفس، حيث يقولون لي أن اللغة العربية لغة البيان وليست اللغة العلم والتكنولوجيا. يعني هل يمكن لنا هل يمكن أن تعود الثقة إلى هذا الجيل الجديد إذا يعني تداولنا كل المصطلحات؟ مثلا المصطلح في الجدول الدوري في علم الكيمياء، إذا ننظر إلى جل المصطلحات فهي باللغات الأجنبية. فكيف يمكن أن تعود الثقة إلى النشء الجديد إذا لم نهتم بوضع المصطلحات في العلوم الطبيعية والتجريبية خاصة؟ وهل هناك يعني محاولات لوضع المصطلحات بطريقة ممنهجة ووضع نظام ثابت مستقل، مثلا باستغلال التقليبات الصرفية في علم الصرف؟ هل هناك يعني لا نجد كثيرا ما يعني كثير من المجامع اللغوية لا تهتم بهذا الأمر، هم لا تضع المصطلحات العلمية لهذه العلوم. يعني كيف تعود ثقة؟ هذا هو السؤال. وضحت الفكرة، وصلت الفكرة دكتور جاويد. وسؤالي عنك، أي لغة تعرف؟ ما هي لغتك الأولى؟ لغة الأردو أم ماذا؟ نعم أردو والكشميرية. نعم. أنت من كشمير. طيب، أولا هذه كما في الرد على تساؤلات الأخ وان رسلي أيضا أشرت إلى هذه النقطة. ربما لا تعرف أن هناك معاجم مصطلحات لكل العلوم موجودة باللغة العربية. أنت أعطي أي مصطلح وأنا أشير أين تجدها. أنا ذكرتها الإيسيسكو، أدخل الموقع واطلع عليها معاجم المصطلحات التخصصية.
فهذا كلام غير صحيح أن المجامع لم تهتم بإنتاج المصطلحات البديلة. المشكلة فقط في انتشار وتداول هذه المصطلحات، وهذه ظاهرة أنا أكرر وأقول توجد في كل لغات العالم بما فيها اللغة الهندية. أنت تعرف هناك إدارة دائرة اللغة القومية تحت وزارة الثقافة بالهند، لديها كل المصطلحات باللغة الهندية موجودة، ما يستخدم منها لا يزيد عن 20% وأقل، وال80% غير مستخدم. هم يستخدمون نفس مثلا renewable energy. لو دخلت موقع وزارة الطاقة المتجددة في الهند renewable energy فمكتوب في مكان ما تجد renewable كما بالأحرف الهندية، وأيضا نونيكران أو أكشا إنرجي. هناك تضارب في بعض المصطلحات حتى في اللغة الهندية، وكذلك بالأردو في باكستان ولدى المسلمين في الهند. فأولا أصحح هذه المعلومة أن مجامع اللغة العربية من أول مجمع في عام 1905 في سوريا في دمشق، أول مجمع علمي عربي أقيم في سوريا في بداية القرن العشرين، لم يقم فقط باستحداث مصطلحات عربية للعلوم الجديدة، بل قامت بتعريب العلوم. ولعشرات السنين في سوريا وصل التعليم في كل المجالات بما فيها الطب. تم تعريب التعليم في سوريا حتى مراحل الدراسة الطبية والهندسية. المصطلحات موجودة ومطبقة في بعض البلدان. المشكلة هذا السيل الجارف للتغريب والتطوير والعلوم وتخلف البلدان المسلمين. أنا لذلك قلت النظرة الدودية. أنت تتحدث بعين الطائر، أنا أقول بالنظرة الدودية كم بالمئة، حتى لو أردت استحداث مصطلحات باللغة الكشميرية، كم بالمئة من الكشمير، كم نسبة الأمية في كشمير، هل تعرفها؟ فكيف تتداول هذه المصطلحات والذين يدرسونها هم ينتمون إلى شرائح من المجتمع لا يدرسون مثلا باللغة الكشميرية بالأردية أو الفارسية وأي اللغات المحلية، وإنما يسجلون أبنائهم في المدارس الإنجليزية في كونفنت وغيرها. هذا يؤثر في ثقافة البلد. نفس هذه الظاهرة لدى الشرائح. عندنا في مدينتي اللغة الأردية هي الغالب، هناك أكثر من 80% من المدارس باللغة الأردية. فاللغة الأردية عندنا راقية جدا حتى من كثير من بلدان من مناطق باكستان، حيث اللغة الأردو واللغة الأردية رسميا. ولكن في ماليغان منذ أسبوع كان هناك معرض كتاب من نيودلهي، من أكاديمية الأردية بنيودلهي، هم نظموا معرض كتاب للكتاب الأردي باللغة الأردية، فبيع أكثر من بما يقدر تجاوز 12 مليون روبية هندية. وحسب رئيس الأكاديمية أنه هذا أعلى نسبة شراء كتب على مستوى الهند لكتب الأردو. ولكن هذه منطقة صغيرة، في المناطق الأخرى هم فقط بعشرات الآلاف تباع الكتاب بالأردو. فكذلك العالم العربي بعد موجة التحديث والتطوير التقني وإقبال الأسر والعائلات على التعليم الحديث بدلا من التعليم الديني، كما هو الحال في الهند كما أشرت إليه. من يلتحق بالمدارس الدينية حيث تعلم اللغة العربية؟ كم نسبتهم؟ المدرسة التي درستها جامعة بيت العلوم اسمها جامعة، ولكن عدد طلابها لم يزد أبدا عن 300 شخص، 300 طالب. في الآونة الأخيرة لم يزد عن 100 طالب. فالإقبال على هذا الجانب لأسباب عديدة جيوسياسية وثقافية واقتصادية وعالمية لا علاقة لها بسياسات الدول العربية فقط، بل هذه موجة تحد عالمي لكل اللغات الشرقية بما فيها العربية. فاللغة العربية فيها مصطلحات علمية موجودة. أنت تريد أي مصطلح ادخل موقع آيسيسكو وهي منظمة العالم الإسلامي للعلوم والثقافة، هم قاموا بتعريب كل اللغات.
ادخل موقع مجمع اللغة العربية بدمشق، المجمع العلمي العربي بدمشق، عندهم كل المصطلحات والعلوم مترجمة موجودة، وما زالت بعض الجامعات تدرس حتى الطب باللغة العربية، وهو أعقد المصطلحات فيها في الجانب الطبي. فهذه موجودة، ولكن العلم به قليل واستخدامه وتداوله أقل. لذلك يظن البعض لا، اللغة العربية لا يلقى اهتماما. هي تلقى اهتماما وتبذل عليها ميزانيات ضخمة من كل بلدان العالم. وفي الآونة الأخيرة تزايد الاهتمام وتزايد الإنفاق، بل تضاعف. الآن كل بلد عربي فيها مجمع اللغة العربية. مجمع الملك سلمان أنشئ منذ عامين، أبو ظبي فيها مجمع الشارقة للغة العربية، وأصدر هذا المجمع المعجم التاريخي للغة العربية في 17 مجلدا. ولعلمك في 17 مجلدا تضم هذه المجلدات فقط حرفين، باقي هناك 26 حرفا ما زالت باقية هم يعملون، فقد تتجاوز 100 مجلد فقط لهذا المعجم التاريخي للغة العربية. وهناك معاجم في كل العلوم التجارية والاقتصادية، معاجم تخصصية موجودة. وذكرت اسم الدكتور محمود إسماعيل الصيني، هو رجل معجمي أيضا، له 3 أو 4 معاجم هو ألفها، حديثة جدا. فالرجاء الاطلاع عليها والإشادة بهذه الجهود واستخدامها وتداولها. حاولوا تداولها بين الناس. شكرا جزيلا أستاذ. إذا أنا أدعو الأخ الفاضل عبد العالي عصفور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أتقدم بجزيل الشكر لأكاديمية تمييز بالهند لقاء تنظيمها هذه الندوة القيمة، كما أشكر القائمين عليها من جنود خفاء والمسير الذي سير هذه الندوة بإحكام وتميز. كذلك الشكر إلى فضيلة الأستاذ الدكتور أبو صلاح، وقد كان كلامه صالحا إلى أبعد الحدود. أنسنا بكلماته الطيبة لقمان، وله من صفات لقمان وما أدراك ما لقمان، الندوي الذي أغنى هذه الندوة. هذه كانت كلمة قصيرة وبسيطة في حق الأستاذ، فلم أستطع أن أكبحها، فقلت من الضروري أن أقدم كلمة شكر واعتراف لفضيلة الأستاذ. ليس لدي سؤال، وإنما شكر وتقدير له على كل المعلومات القيمة التي قدمها طيلة هذه الساعتين، فله منا جزيل الشكر. وجعلكم الله نبراسا يضيء للطلاب طريق العلم وما ينضبه الزيتون. كان معكم عبد العالي عصفور، خريج ماستر قانون الأعمال من المغرب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. حياك الله دكتور عصفور، حياك الله. أسعدتني بكلامك هذا واستنبط، وكنت مبدعا ومبتكرا معاني لكل الاسمية الثلاثي من أبي صالح إلى عنيس إلى لقمان. جزاك الله خيرا. ندوي جاء من الندوة الافتراضية. أعد هذه الكلمات منك بمثابة دعوات لي ولك وللجميع، والله نسأله السداد والتوفيق. شكرا للأستاذ عبد العالي عصفور على هذه الطرافة الأدبية والإبداعية. ثم نحن نتوجه إلى الأخ الفاضل منصور أحمد، هو من نفس الجامعة، قسم اللغة العربية بجامعة آسام. الأخ الفاضل منصور. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمي منصور أحمد، وأنا من طالب الكلية آسام يونيفرسيتي. وإن لي سؤالا. مرحبا بطالب العلم، مرحبا بطالب العلم. نعم. شكرا جزاك الله. وإني تربيت ظل الجامعة دار العلوم ديوبند 7 سنوات، والأستاذ المكرم والأديب الكبير نور عالم خليل الأميني كان يقول خلال الدرس مرة بعد مرة:
إن اللغة العربية الجديدة الحاضرة لا تستوي اللغة العربية القديمة، ولكننا نرى أن الكتب المختلفة الجديدة موجودة في الأسواق. ماذا هو القول الصحيح الضيف المكرم؟ والثاني، قد قال الشيخ خلال الدرس إن اللغة العربية لن تستبدل أبدا مثل القرآن الحديث، ولكن رئيس الجامعة نبين چندرا كوليج قبل بضعة أيام قال إن اللغات كلها ما تزال تستبدل، وإلا ستكون ميتا مثل اللغة السنسكريتية. فهذا هو القول المتضاد، وماذا الجواب الصحيح؟ والله أنت طالب العلم، فأنا أشجعك على البحث بنفسك عن الإجابة الصحيحة لهذا الكلام مثل هذه التساؤلات. والحل بسيط، ما قاله فلان وعلى أنا لا ألقي بالا إليه. أنا أي شخص يقول كلاما هو الذي يسأل على أي أساس هو يقول. إذا كنت لا توافق عليه أو كان لديك ما تعترض عليه تناقشه. طيب، فما قاله الحسيني ربما كان يقصد أن اللغة العربية المعاصرة هي مرحلة من مراحل التطور الدلالي للغة العربية. هناك لكل لغة مستويات. فالقرآن الكريم بالنسبة للغة العربية هو أعلى مستوى وأسمى، لا يدانيه ولا يجاريه أحد، وبالفعل كلام معجز من رب العالمين. فبالتأكيد أنه لا يمكن أن يكون لغة القرآن هي الشائعة على الشوارع. حتى أيام الرسول صلى الله عليه وسلم الصحابة لم يتكلموا بأسلوب القرآن، لأن الكل كان منبهر وعاجز عن مجاراة القرآن. فهذا كلام لا علاقة له بتطور اللغة العربية كلغة. فاللغة العربية كانت هناك لهجات قبائل حتى أيام نزول القرآن لم يقضي عليها، بقيت تلك اللهجات. البعض يعتبرها لغات كانت. هذا ما نسمع مثلا في بعد اختلاف القراءات، فيقول علماء القراءة أن هذا لغة هذيل وهذا لغة قريش وهذا كذا. فاللغات دائما حسب المرحلة، حسب النضج الوعي المجتمعي والثقافي الذي يتطور دائما ويتغير. ومع كل تطورات مجتمعية اللغة تتطور والتعابير والتراكيب تتطور. فهذا حصل مع كل اللغات الحية بما فيها اللغة العربية. السمة المميزة للغة العربية حسب اللسانيين واللغويين الخبراء العالميين أن اللغة العربية تركيبها الأساسي، تركيب الجملة الأساسية لم تتغير، لأنها مرتبطة بالقرآن بهذا المعنى. فالآن عندما أقرأ أي آية قرآنية أستطيع أن أفهمها باستخدام اللغة العربية المعاصرة، لأن قواعدها أو تركيبها أو ما يسمى البنية structure، البنية اللغوية الأساسية، بنية الجملة الأساسية هي كما في القرآن، كما في القرآن هي ما زالت، ولكن الذي تغير وتطور هو تراكيب إضافية أخرى في الأحاديث اليومية. كلمة شرع مثلا، شرع ورد في القرآن شرع لكم من الدين ما وصى به كذا، فهنا بمعنى تشريع، ولكن كلمة الشرع منها يشتق كلمة مشروع. فكلمة مشروع الآن في العربية المعاصرة يستخدم بمعنى بروجكت، هذا مشروع علمي، هذا مشروع هندسي engineering project. هذا تطور دلالي لا علاقة له بنحو. ممكن أي شخص يأتي من العهد العباسي قد لا يفهم هذا الاستخدام الجديد، ولكن النطق لم يتغير، الحرف لم يتغير، طريقة الكتابة لكلمة مشروع والجذر اللغوي بقي كما هي. فهذه دراسات لغوية لسانية. فأنا أنصحك وأنت طالب العلم أن تدرس هذه الأسئلة على ضوء، تدرس دراسات متخصصة حول الموضوع. ما الفرق بين العربية المعاصرة والعربية الكلاسيكية والعربية الفصحى القديمة والحديثة؟ فعندما
تدرس هذه الكتب والكتاب والدراسات، وموجودة على الإنترنت بالمجان، لا تحتاج إلى شراء كتب أصلا. فتجد كثير من المواد العلمية والدراسات البحثية التخصصية، ويتغذى بها عقلك وتزداد معرفتك، وأنت ترد على أي سائل تناقش أي بروفيسور وأي أستاذ. فأنا أشجعك على مناقشة أي شخص كان، مهما كان، أيا كان، في أي مكان. السؤال مفتاح العلم. من طرح عليك فكرة تسأله مباشرة، وإن كان رئيس الجامعة لا يهم. الجامعة هي المنطقة الحرة حيث يسمح للطلاب بطرح الأسئلة، برفض إجابات جاهزة، بتحطيم مسلمات سابقة وقناعات علمية وفكرية، وطرح أفكار جديدة، ولكن بأدلة، بطريقة منهجية وأكاديمية. أرجو أن تكون اتضحت الفكرة. جميل. الحمد لله. ونعتقد يعني نحن وصلنا إلى نهاية مطاف هذه المحاورة. أي واحد من الحضور الكرام يريد أن يطرح سؤالا للأستاذ نحن نرحب بكم، فإلا نحن سوف نكتفي بهذا القدر. أستاذ الزان نور الله حامد. السلام عليكم ورحمة الله. أستاذ، أرجو معرفة الهيئات أو اللجان التي تهتم أو تفتح الأبواب لمعشر النساء في هذا المجال. هذا سؤالي الأول. وثانيا أرجو مرة أخرى إعادة ذكر الفيلم الوثائق الذي ذكرته قبل دقائق بالعربي. فيلم الوثائقي هو بالعربي اسمه، بالعربي أفلام وثائقية تجدين في الحلقة الأولى. حلقات فتبحثين عن الحلقة الأولى، وأحيانا يذكر الحلقة الثانية، ولكن كانت حلقتي الأولى. برنامج بالعربي وفيه موجود. وبالنسبة للسيدات أعتقد الإيسيسكو مفتوح للنساء والرجال معا، منظمة الإيسيسكو. لا، هل الإيسيسكو هذا تقدم برامج مثل ورش أعمال أو ندوات؟ كل شيء. هناك لهم برنامج كن ماهرا بالعربية في بيتك، برنامج راق جدا، وفي بيتك من أي مكان في العالم. كن ماهرا، اكتبي كن ماهرا بالعربية في بيتك، ويفتح لك هذا الرابط على اليوتيوب يقودك مباشرة. وهناك رابط تعريفي بالبرامج المطروحة كلها، وهي تقريبا 3 مستويات حاليا مطروحة، ومعها روابط أخرى مرتبطة بها لمؤسسات في العالم العربي. شكرا. تجدين فيها كل شيء. نعم. إذن إن شاء الله نحن نكتفي بهذا القدر. وهذه والله يعني كما وعد لنا الأستاذ، يعني هذا ختام المسك لفعاليات شهر اللغة العربية الذي نحن قمنا بعقده يعني منذ شهر واحد، وندخل إلى السنة الجاية، إلى السنة القادمة بطموحات وتمنيات واستشرافات مستقبلية حتى تكون العربية من أقوى اللغات. ويعني كل الجهود والمبادرات يعني لا تصبح عبثا، ونحن إن شاء الله نتفاعل الخير للغتنا الحبيبة. ولكم جزيل الشكر والإرفان سعادة الأستاذ أبو صالح. أنتم حقيقة أبهرتم من السطنة، ويعني نورتم هذا المنبر العلمي بحضوركم ومشاركتكم القيمة، ونتمنى لكم مزيدا من المحطات في الإمارات، في داخل الإمارات وخارج الإمارات، حتى نفتخر نحن الهنود بخدماتكم
المستمرة الدائمة لترويج هذه اللغة الكريمة. ومزيدا من الشكر والعرفان لكل الحضور والمشاركين. نحن نرجو منكم يعني تعاونكم معنا لكل المناسبات القادمة والمستقبلية. شكرا. وآخر كلام مني لك خاصة الدكتور صابر نواز. هي ملاحظة قد تكون مريرة ولكنها لأجل اللغة العربية، ولا حتى لو كنت وزير رئيس الوزراء لقلت لك هذا. أنت المرة القادمة سأحضر عندما تكون هذه اللافتة التي تظهر على الشاشة على يسارك، وعلى يمينها ستكون الترجمة العربية لها. أنت مكتوب enjoy without complaining, trust without fearing. لا بد أن تكون ترجمتها العربية على يمينك إن شاء الله. تحت أمرك. هذه الله أو تزيلها تحت أمرك. تحت أمرك. هذا هو طلب متواضع لهذا العام. فالمرة القادمة لحضوري يكون هذا الشرط، أن الخلفية لابد أن تكون فيها عبارات عربية مع الإنجليزية لا بأس بها. وتعرف أنا أحترم كل اللغات. كل الكتب في العربية أنت تشوفها. لا يقرأ، ولكن الناظر إذا نظر إليه لابد أن تكون الخلفية عبارات عربية مع الإنجليزية لا بأس بها، وحتى المليبارية وغيرها لا بأس. جزاكم الله خير لهذه النصيحة. شكرا جزيلا يا أستاذ الكريم. نعم. استفدنا كثيرا من ورقتكم القيمة. هناك معلومات كثيرة. أنتم عملتم كثيرا بجهدكم الجيد. أنتم استطعتم أن تقدموا هذه الورقة القيمة. استفدنا كثيرا وأشكر من أعماق قلبي. شكرا جزيلا. جزاكم الله خير الجزاء. ومع ذلك نحن ننتظركم يعني لاستضافتكم واقعيا في بلدكم الأول. إن شاء الله. إن شاء الله. في انتظار. ضع هذا الضيف الثقيل سيد كورونا يرحل إن شاء الله. وأنا أشتاق لرؤية مليبار وسام وهذه البلدان إن شاء الله. ضيف ثاني في قائمة الانتظار وميكرون. نعم. على كل حال نحن نشكر كل الحضور من الأساتذة والباحثين يعني تحمسكم ويعني نشاطكم وحرصكم لطلب العلم، ونتمنى لكم ليلة سعيدة. بارك الله فيكم. إلى اللقاء القريب. مع السلامة.